الطريقه دي انا رافضها تماما لانها ممكن تعرض هذه الطريقه حتى لو لا يقصدون اثاره الفزع ممكن تسبب فزع. ورد الفعل البني ادم الطبيعي عندما يشعر بالفزع هو الدفاع عن نفسه. لما مجموعه تدافع عن نفسها ضد مجموعه هنا ممكن تقع كارثه. من سيتحمل مسؤوليه هذه الكارثه؟ برضه عايز حد يجاوبني، يعني عايز حد كده يدهشني بالمنطق. زي ما انا بقول طيب ايه انت حاسس ان الموضوع حقوق شهداء فقط ولا زي ما اتقال كده؟ لا زي ما انت قلت يمكن فعلا في مطالب ثانيه كثيره. في مطالب ثانيه لكن دي مش وسيله تحقيق المطالب. اولا انتخابات النادي رئيس النادي الاهلي بينتخبوا اعضاء النادي الاهلي. واعضاء النادي الاهلي دول على فكره 150,000. ممكن يرفضوا هذا الاسلوب تماما ويبقى ليهم موقف مضاد. اتحاد الكوره الجمعيه العموميه هي صاحبه القرار في اختيار رئيس الاتحاد. والله لو انا صاحب القرار انا كنت هختار شخصيات ثانيه خالص، لكن مش انا صاحب القرار. النظام بتاع الدوله ونظام الرياضه عندنا بيقول كده. وسائل لتغيير هذا النظام لابد بقى نعمل الطرق او الناس تسلك الطرق المشروعه والقانونيه عشان نوصل للناس الرساله بتاعتنا. لكن بالاقتحام واثاره الفزع انا رفضه تماما. ما حدش يحاول يقنعني ان ده طريق مشروع. هذا طريق مسدود مش مشروع. انا ما اقدرش اقبله والا يبقى اذا اقتحام المستشفيات امر مشروع لان الصحه فيها فساد. اذا اقتحام مش عارف الجامعه بقى ده مشروع. الله مش هينفع كده. البلد هتعيش البلد في حاله سيئه جدا، حاله اقتصاديه سيئه جدا. عايزين ننهض بيها مش عايزين نعطلها اكتر من كده. وبرضه اللي هيشرب في الاخر هم، لان هم دول الشباب اللي قدامهم 10 و20 و30 سنه. مش هيلاقوا حاجه. يعني هم اللي هيدفعوا الثمن على المدى الطويل. الثمن هم اللي هيدفعوه. كلنا هندفع الثمن يا استاذ حسن. لا الصغيرين هم الشباب دول هيدفعوا الثمن اكتر مننا. احنا دفعنا. لا معلش يا استاذ حسن انا اصغر منك بسنتين كده. لا يا حبيبي انت بتصغر مني بسنتين، تصغر مني ب6 اشهر بس. طيب ماشي. احنا جيل دفع ثمن في حاجات كثيره. دفع في حرب 67 و73 وامسك البطن والانفتاح ومش عارف ايه وحاجات كثيره، او الديمقراطيه اللي ما كانتش موجوده، كل ده. لكن دول هيدفعوا ثمن اغلى لان الفوضى ضربتها مذهله بس في المستقبل على المدى البعيد. طيب شايف حضرتك لو مسؤول دلوقتي سواء في وزاره الداخليه سواء في وزاره الرياضه او مسؤول في الرياضه عامه، ايه ممكن تعمله مع الالتراس عشان نحل القصص دي والامور تخلص؟ هل العنف يعني نقابل العنف بالعنف؟ لا ولا بالحوار ولا الحل العنف بالعنف ده ما ينفعش. شايف القصه تمشي ازاي يا استاذ حسن؟ اذا كان هناك اختراق للقانون انا بطالب قبل الثوره ب20 سنه، قبل الثوره ايوه ب20 سنه، وبعدها طول الوقت بتطبيق القانون على كل من يخرج على القانون. لو انا خرجت على القانون انا بطالب ان حد يطبق معايا القانون انا شخصيا. ايوه فاذا من يخرج على القانون يطبق عليه القانون. انما هناك وسائل انت لازم تستعملها والدوله كمان لازم تفكر فيها. لان انا الحقيقه وبامانه شديده جدا شايف ان نظام انتخابات الاتحادات فاشل من 20 سنه ومن 30 سنه. ورايي قلته برضه كتير، يعني للاسف ان انا بكرر كلام انا قلته قبل الثوره وبعد الثوره. قبل الثوره بسنين انا بيشهد عليا اللي انا كتبته في الاهرام واللي بكتبه في الشروق. اذا انا بطالب من زمان ان النظام ده يتغير. ما ينفعش هذه الاختيارات، وما ينفعش واحد يسلم واحد يخرج عشان 8 سنين وبعدين يجي واحد محلل يقعد 4 سنين واللي خرج 8 سنين يجي تاني. دي حاجه مذهله. انا ما شفتش كده في حياتي. تحايل على القانون وتحايل على اللوائح. نشوف حل عشان ده ما ينفعش يستمر بالشكل ده. ما ينفعش يبقى الوجوه اللي بتدير الرياضه في مصر قاعده بقى لها 30 سنه. طيب راي صريح وواضح ليس له علاقه باسماء معينه. اكيد امتى هنغير؟ انت بتتكلم في السياسه وفي وضع موجود فيه يعني نظام الانتخابات في مصر. النظام لازم يتغير، لازم نشوف طيب حل. شايف الحاجات اللي بتحصل دلوقتي مؤثره على عوده كره القدم او عوده الدوري العام؟ اذا استمرت انا مش عايز الكره ترجع وعايز اقول لك حاجه كمان. اذا استمرت تهديد لعيبه النادي الاهلي بهذا الشكل انا بطالب بقول لك اهو
بطالب النادي الاهلي انه يوقف نشاط الكوره ويعلن ذلك وينسحب من بطوله افريقيا اللي هو ممكن ياخدها السنه دي. لان ده احنا مش بنتكلم بقى في كاس ودرع وبطوله وكلام من ده. احنا بنتكلم في تهديد. هذا التهديد خطر واللعيبه ممكن تدفع ثمن غالي. ممكن يقع صدام بقصد او بغير قصد ويكون هناك كارثه جديده. بس انا بقى بقول تاني ما ينفعش ابدا تقول لي الدوري صح وافريقيا صح والدوري لا. ما ينفعش. انت لما انت لك مواقف من اشياء كثيره جدا متعدده زي ما انت قلت، لا هذا يسير على النشاط كله. وانا بقول لك اهو اذا استمر هذا التهديد الاهلي مش يغلق نشاط الكوره يعلن انسحابه من بطوله افريقيا اذا كان هيبقى ثمن تهديد لاعب. تمام، بشكرك الاستاذ حسن المستكاوي الناقد الرياضي الكبير طبعا.